سيدي العزيز. لازم نسوي تصميم هذا، لازم نسوي تصميم. اذا مترين يعني شوف هناك ما يقدر يفوت، يقدر يفوت هذا الطريق الاول. العرصه هاي لازم نشوف شلون يقدر. يعني وين وقفنا هسه؟ مسدود. والله هذا الساتر عامليه عليه، لو يفتحوه صيروه. هاي مرتين. عبد العزيز بس شوية. ترى الماي عميق. نعم بس ترى استاذ ويا دفاع مدني، ويا دفاع مدني يطلع. اي ادري الماي لي هنا ترى. امشي على ابني، على ابني. روح هذا روح روح. توجهوا لي بس خلوا لي السائق يبقى، توجهوا لي الكرسي. امشوا على نفس الخط، نفس الخط. اشيل 1000% اقلبها. هاي. لا لا خليها. هذول ابطال الدفاع المدني. لا تحرك. ناقصني اياها. ناقصني اياها، ناقصني اياها. ناقصني اياها. ناقصني اياها. هذا كله راح. ما يخالف، خلاص. باكر نعوض، باكر نعوض، باكر. لا تشيلها، شيلي بالساعة. خلاص نعوضك باكر ان شاء الله. شيلها. هاي سهلة سهلة. تعال حسب، تعال واحد. منو وياه؟ منو وياه؟ حجي بعد. بعد الحجي. عندك قرايب نوديك عليه؟ خزرك ما خلاص اعوضك على خزرك. مولاي جوا. خلي يجون اولادك. يطلعون؟ تعال شيل. هسه هسه مو يجي لكم. هسه يلا شكرا. روحوا طلعوا وجيبوهم وتعالوا اخوتي. علي علي تجيبون الاولاد كلهم الصغار وتاخذوهم على خزرك. حسن هذا البيت خلانا. يلا يلا ويا البنات. بس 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 جيبوه. ارجع خلف، ارجع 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 ارجع. هسه نجيكم، هسه يا عقالي، هسه نرجع لكم.